جزاء ثانية. اذا عرض عليك منصب اداري توافقين مباشرة لو لا؟ عيدها عيدها بربك، بربك عيدها. ما لي علاقة. طيتك الزاوية والكره. زين. اذا ترى اجى عرض لك انه تدخلين بالجانب الاداري، الاداري وتكونين يعني من ضمن يعني اصحاب القرار. نعم. توافقين؟ نعم. واني بس انت قلتي ذكرت ما لك عندي خلف مساحة، لازم تكون لك مساحة. ذكرت لك خلف الكواليس انه بالايام القادمة القليلة القادمة ان شاء الله راح تشوفوني عضو هيئة ادارية لنادي يوم. وجويه. خلينا نفتهم يعني جوز حصري انه لا، خلينا نشوف، هو اكيد exclusive لكن بعد. يلا.